بسم الله والابن والروح القدس الاله واحد امين. الموضوع اللي انتوا طرحتوه النهارده ده اول موضوع عرفت انه في العقيده، صح كده؟ اول مره تاخدوا عقيده؟ في حد قرا في العقيده او سمع في العقيده قبل كده؟ الناس الدفعه القديمه عندها شويه. في ناس قاعده معانا بقى فتره، صح؟ طيب انا هسال سؤال قبل بس ما ادخل في الموضوع، عشان بس يعني احيانا في ناس لما تسمع كلمه عقيده يقول لك طب واحنا ليه نعقد الدنيا اصلا؟ يعني ليه ندرس عقيده؟ ما نسميها بسيطه يعني، حتى ربنا يعني يبدو كده ببساطه ربنا فوق واحنا بنعبده والدنيا ماشيه عاديه يعني. هل كلمه عقيده جايه من التعقيد؟ حد عارف معنى كلمه عقيده تحديدا ايه؟ اعتقاد. يقولوا كده في قول يقول انت ما تعتقد. يعني ايه انت ما تعتقد؟ لو حد فينا عنده فكره في دماغه ان التسامح ده نوع من انواع الضعف. انا عندي فكره انه اللي يسامح ده انسان ضعيف. فطبيعي جدا لو انا ماشي في الشارع وسايق وراح حد كسر عليا، انا متوقع انه لو سامحته او عديتها له ابقى انا انسان ايه؟ ضعيف. فطبيعي هعمل ايه؟ داخل فيه مديله كلاكس بصوت معين، مطلع دماغي من الشباك، ماشي في الشارع فحد عمل يعني قال كلمه ما عجبتنيش. التسامح انا في عقيدتي او في فكري انه ضعف. فهعمل ايه؟ هو ربنا يسامحه ولا هتخانق معاه؟ انت عباره عن مجموعه او انت عباره عن مجموعه من العقائد. كل فكره موجوده عند حد فيكم هي عقيده. فالحقيقه لو ما فيش عقيده انا نفسي مش هبقى موجود. لو انا عندي عقيده ما انه الكنيسه حاجه مهمه في حياتي ومؤثره، هل هينفع انه لو انشغلت اسيبها؟ لو انا عندي عقيده او فكره انه الخدمه دي من الحاجات اللي انا بمتلي منها، او انا الحقيقه لما باجي انا مش باجي ادي حاجه، ده انا باخد. فمهما اكون مشغول الاقي نفسي بنزل. عقيده، كل عقيده الحقيقه بتشكل جزء في ذهننا وبتخلي سلوكياتنا تتغير. الموضوع العقيدي اللي هنتكلم فيه النهارده اسمه الخلاص في المفهوم الارثوذكسي. ايه قصه الخلاص في المفهوم الارثوذكسي دوت؟ الحقيقه الموضوع دوت عباره عن بحث كتبه واحد من الاباء الاساقفه في الستينات. وقتها كان في بطرك اترشم جديد يحمل رقم 116. بطرك دوت في اسمه ايه؟ بابا كيرلس السادس. بابا كيرلس السادس لما جه بطرك قال انا شايف للمستقبل للاجيال اللي جايه انه لازم يكون في تعليم حلو في الكنيسه، لازم نشرح كل حاجه في الكنيسه. فراح عمل رشم اسقفين كانوا اول مره يعني يظهروا في تاريخ الكنيسه. اسقف للتعليم ده كان اسمه انبا شنوده، واسقف ثاني للدراسات العليا والبحث العلمي ده كان اسمه انبا غرغوريوس. فكان انبا شنوده يكتب ابحاث في العقيده ويديها الانبا غرغوريوس يرجع. الموضوع اللي النهارده ده عباره عن بحث عمله الانبا شنوده اسقف التعليم ايام ما كان اسقف التعليم، اداه للانبا غرغوريوس اسقف البحث العلمي. كتب المقدمه بتاعته قال فيها هذا البحث الذي كتب من يفد الانبا شنوده اسقف المعاهد الدينيه والتربيه الكنسيه بحث يمتاز بالوضوح والدقه والشمول في موضوع من اهم الموضوعات التي تشغل اذهان المؤمنين في كل العصور لن نتصل بقضيه الخلاص. في نرى التعليم الارثوذكسي القويم مؤيدا بمنطق سليم، استخدام صحيح للنصوص، ليشهد ان هذا الكتاب القيم امكن ان يعالج موضوع الخلاص لاول مره معالجه وفيه. وكتب الغلطه بتاعته غرغوريوس بنعمه الله اسقف الدراسات العليا. الفكره كانت عند بابا كيرلس رؤيه انه انا لو علمت الاجيال اللي جايه عقيده صح انا مش هخاف عليهم لو جت طوائف ثانيه وحاولت تنشر افكار مختلفه عن اللي احنا نعرفها. وبدا من خلال هذا البحث انبا شنوده يحاول يوصل ايه فكره الخلاص في المفهوم الارثوذكسي. وهنا السؤال يجي طب هو في خلاص في المفهوم غير ارثوذكسي؟ في مفهوم للخلاص مختلف غير المفهوم الارثوذكسي؟ في ولا مفيش؟ في اكيد طبعا. في الخلاص في المفهوم الاسلامي، مش المسلمين عندهم تصور معين عن الخلاص. في اديان مختلفه غير المسيحيه والاسلام عندهم تصور معين عن الخلاص. في طوائف غير الارثوذكسيه جابت تصورات جديده عن الخلاص. فبدا الانبا شنوده يحط لنا الموضوع اللي هنتكلم فيه النهارده. هنتكلم فيه على الخلاص في المفهوم الارثوذكسي، هنتكلم في الخمس نقط او 6 نقط دول. الاول بيناقش نقطه اسمها الايه الواحده. يا جماعه خلوا بالكم الطوائف الاخرى عندها مشكله ان لما بتيجي تبني عقيده غالبا بتاخد ايه واحده من الكتاب المقدس وتقول بما ان الايه دي قالت كذا يبقى اذا العقيده بتقول كذا وخلصت على كده ونقف عند ده. فمثلا من ضمن الامثله على موضوع الايه الواحده دوت في ايه بيستخدمها اخواتنا البروتستانت دايما ويقول
معلش هو الشواهد معرفش دي مش طالعه عندكم مظبوطه. يقول آمن بالرب يسوع، ده في سفر الأعمال. بولس الرسول كان بيكلم سكان فيليبي، عارفين القصه دي؟ كان بولس مسجون هو وسيله في السجن، وهم بيصلوا بالليل. ايه اللي حصل؟ حصلت زلزال، وايه كمان؟ السجن اتفتح. فسكان فيليبي عمل ايه؟ مسك السيف هموت نفسي. فبولس قال له استنى، انت هتموت نفسك ليه؟ احنا كلنا موجودين. فالراجل ما صدقش، سجنه يتفتح ومساكين ما يهربوش. قال له انا عايز افهم القصه. فبدا يحكي له عن المسيح اللي هم بيامنوا بيه. قال له طب وانا اعمل ايه علشان اخلص؟ فقال له الايه دي، قال له امن بالرب يسوع المسيح فتخلص انت واهل بيتك. فالاخوه المستمعين بيقولوا بصوا يا جماعه، الايه دي ايه من الكتاب المقدس ولا جبناها من حته ثانيه؟ مش هي الكتاب المقدس؟ الكتاب المقدس بيقول انه الخلاص عن طريق ايه؟ الايمان. او الكتاب المقدس امن بالرب يسوع. قال له تعمد، قال له اعمل اعمال، قال له روح اتناول، قال له في سر اسمه الاعتراف. جاب سيره حاجه من دي. يبقى اذا الخلاص بايه؟ هنا خطوره الايه الواحده. بصوا خطوره الايه الواحده هتوقعنا في المشاكل الاتيه. الاول قبل ما نشوف مشكلتنا، تعالوا اي ايه في الدنيا نتعرض ليها في عقيده عايزين نفكر فيها، لازم افهم الايه دي اتقالت ليه وامتى وازاي وفين، يعني موقفها كان ايه الحدوته. احنا عرفنا الراجل ده كان هيموت نفسه وبولس داخل وبدا يحكي له عن المسيح. طب اعمل ايه؟ قال له امن. طيب اسالكم سؤال، لو انت مكان بولس، انت خادم النهارده وعندك واحد هيامن بالمسيح وداخل على شكله داخل هيجي هيبقى مسيحي وبيسال اعمل ايه؟ مش هقول له كل الحاجات دي مره واحده. رائع. مش هقول له كل ده، يعني مش معقول اول ما يدخل هتعمل اكشن يا مسيحي. بص بقى، انت هتآمن وهتتعمد وهتتناول، ما في حاجه اسمها الاعتراف، وبعدين في حاجه اسمها اعمال، والاعمال دي واحد واثنين وثلاثه. انا كده كويس يعني، خليني انا مش عايز ابقى مسيحي يعني. فالحقيقه في المناسبه دي الموضوع في سجن وسجان وهيموت نفسه، مساجين وهيخرجوا ومش هيخرجوا، الموضوع مش ما فيهوش اخد ومديه كتير. بولس الرسول بيتكلم على الخطوه الاولانيه، اول خطوه، عشان كل اللي بعدها ده يجي لازم تكون ايه؟ مؤمن. لازم تقول انا موافق، انا اؤمن بالكلام اللي انت بتقوله، مصدق. فالحقيقه مش بس الفكره انه الخطوه الاولى، الخطوه دي بتظهر في امثله كتير. مثلا لما يجي يتكلم سمعان الشيخ لما شاف العذراء شايله الطفل يسوع، الانجيل احنا كنا حافظينها، الان يا سيد اطلق عبدك سلام لان عيناك قد ابصرت خلاصك. هو فين خلاص يا جماعه؟ هو الخلاص كان في التجسد ولا في الفداء؟ يعني الخلاص كان على الصليب ولا في الطفل المتشال؟ فين الحدث بتاع الخلاص؟ في الصليب. طب هو سمعان شاف الصليب؟ لا، بس هو شاف اول خطوه خالص. فبعد يعني بعين كده بصه لقدام، الحدث كله هيحصل اهو. الطفل اللي بكره او بعد سنين هنشوفه بيتصلب وبيموت علشان احنا نخلص اهو. فاعتبر ان هو شاف الخلاص كله. هل معنى كده نقدر نقول ان الخلاص تم من اول ما المسيح اتجسد؟ يبقى ايه كان لازمه الصليب والقيامه والكلام ده كله؟ فالحقيقه بولس هنا بيتكلم عن الخطوه الاولى. نشوف مشكله ثانيه في الايه دي. طب هو بيقول له امن بالرب يسوع فتخلص انت واهل بيتك. طب لو خدنا الايه دي حرفيا وقلنا ان الخلاص بالايمان وبس، طب نكمل الايه بقى حرفيا، تخلص انت ومين؟ طب هو ينفع اهل بيته يخلصوا على غير ما هم كمان يامنوا؟ يعني تخيلوا كده الحدث، في واحد فيكم كان هو السجان، فقال له امن فتخلص انت واهل بيتك، فانا امنت وروحت البيت ورغم ده انا حصل كذا وكذا وكذا وكذا. طب ماشي انت امنت، انت حر، احنا مش هنامن. تعالوا نطبق الايه، تخلص انت ومين؟ واهل بيتك. كده ينفع يخلصوا؟ واحنا نفسنا في مشكله ثانيه، يعني لازم نطبق بقى الايه الحرفيه دي. طب كده اهل بيته يخلصوا ازاي؟ وهل ممكن ايمان واحد يخلص واحد وهو الثاني ده مش هيامن، مش عايز يامن، رافض؟ ما ينفعش. فالحقيقه برضه بولس بيتكلم على البوابه، الخطوه الاولانيه. الراجل ده لما هيامن طبيعي هو هيأثر في مين؟ في مين؟ لا صحصحوا عشان الموضوع اهل بيته. ايوه صحصحوا معايا. طبيعي هم دي الخطوه الاولانيه. بولس كل ده بس بيحكي في الخطوه الاولانيه. لما نكمل قرايه لقيت بولس لما راح بعد كده قاعد في البيت ان البيت كله اتعمد. نقرا نكمل نلاقي الحدوته دي. في ايه كمان يستخدمها اخواتنا البروتستانت يقولوا لانكم بالنعمه مخلصون بالايمان وذلك ليس منكم، هو عطيه الله ليس من اعمالك كي يفتخر احد. يا جماعه في حد لسه عايز يفكر ويقول ايوه لا تجادل، لا اجتهاد مع النص اهو الايه بتقول ايه؟ بالنعمه مخلصون بالايمان. لا ما فيش اعمال، انسوا الكلام ده اللي كانوا بيضحكوا عليه وانتوا صغيرين يضحكوا عليكم كلكم اعملوا الكلام ده. ما فيش يا جماعه، الكتاب المقدس هو واضح. الايه بتقول ايه؟ مش بس نفهم في الايه الاولانيه كانت مثال عشان نفهم انه الايه عشان افهمها لازم افهم الايه دي اتقالت امتى.
المثل ده عشان اقول حاجه ثانيه، انه ما نقفش عند ايه واحده. تعالوا نشوف الايه اللي بعدها، الايه اللي بعدها لازق فيها على طول. الايه اللي بعدها كانت بتقول ايه بقى؟ لاننا نحن عمله مخلوقين في المسيح يسوع لاعمال صالحه قد سبق الله فاعده لكي نسلك فيه. احنا هنآمن والايمان ده ربنا حاطط لنا اعمال حلوه المفروض ان احنا نعمل ايه؟ نعيشها. فالحقيقه الايه الواحده لو خدتها بتدي مفهوم عقيدي مختلف تماما. لكن لو تعبت نفسي بس خدت الايه اللي بعدها، طب في بعض الاحيان ممكن اقرا الايه اللي بعدها ما الاقيهاش جابت حاجه، زي المثل الثالث. مثل الايه كمان انا عندي سؤال، هي دي الايه اللي بعدها ولا الايه اللي بعدها على طول؟ انا بس مش عارف ليش يعني ليه الارقام عندكم طالعه كده يعني. بس الايه اللي بعدها يعني لو خدت البرزنتيشن هتلاقي ايه كمان تقول ولكن حين ظهر لطف مخلصنا الله احسانه لا باعمال في بر عملناه، مش بالاعمال يا جماعه مالهاش علاقه خالص، بل بمقتضى رحمته خلصنا بنسل البلد الدين تجديد الروح القدس. طبعا انتوا مالكوش علاقه بيه من اساسه، لا في اعمال بر عملناها اهو. وتشوفوا الايه اللي بعدها مالهاش علاقه، ما جابتش سيره. طب دي نعمل فيها ايه بقى؟ تعالوا نشوف باقي الاصحاح. يعني هو انا لازم ابقى حافظ مش فاهم يا الايه يا اللي بعدها، طب ما اكمل باقي الاصحاح اشوف. فنلاقي انه بعدها 3 ايات يكمل بولس الرسول ويقول صادقه هي الكلمه واريد ان تقرر هذه الامور لكي يهتم الذين امنوا بالله ان يمارسوا اعمالا. الناس اللي هتامن دي المفروض بعد ما تامن طبيعي لانها امنت بالمسيح تعمل ايه؟ تعمل اعمال كويسه بقى، يبقى في سلوك حلو في حياتهم. فالحقيقه المفهوم بتاع الايه الواحده مفهوم مطموس، مفهوم خطير. على فكره مش موضوع خلاص المفهوم الارثوذكسي بس، اي عقيده اي موضوع عقيدي اياك تبني عقيدتك على ايه واحده. على فكره مش في العقيده بس، ده في الحياه الروحيه. لدرجه مره من المرات واحد من القديسين خد ايه ونفذها بحرفيتها، في ساعتين غلطان. ده مين؟ سمعان الخراز. قال الايه بتقول ايه؟ ان اعصرتك عينك فاقلعها، فراح مسك وقلع عينه فعلا. لا انت غلطان، لا ما كانتش تقصد كده. ما تاخدش اي واحده وتنفذها تقول هي دي وبس. ناخد الايه يا اما نفهم موقفها يعني نشوف الايه اللي بعدها او في الاصحاح بتاعها، او لو ما لقيناش في نفس الاصحاح من كل الكتاب المقدس الفكره نكمل بعضها. السؤال لما نيجي نتكلم عن موضوع الخلاص في المفهوم الارثوذكسي، انا بنال الخلاص ازاي؟ حضرتك بتنال الخلاص ازاي؟ حضرتك بتنال الخلاص ازاي؟ احنا خلصنا ازاي يا جماعه؟ الحقيقه ما عندناش اي حاجه ثانيه نقول انه خدنا بيها الخلاص غير حاجه واحده بس. حاجه واحده بس. الصلب. ها؟ الصلب ده حصل فيه ايه؟ كان في آية بتقول يا جماعة بدون سفك دم لا تحدث مغفرة. فالحقيقة كل الخلاص خدناه في دم المسيح. فتعالوا نشوف ايه قصة دم المسيح دي. قبل القصة المسيح بابا شو كان بيتكلم انه يا جماعة حتى الآية الواحدة دي ما نستغلهاش لمصلحتنا. لو لقينا آية ممكن تخدم فكرة احنا الارثوذكس بننادي بيها مش هنعمل كده. فلو لقينا آية بتقول إن علمتم أنه بار هو ربنا فاعلموا ان كل من يصنع البر مولود منه. هاخد الايه دي واقول اللي بيعمل اعمال كويسه يبقى هو مولود من ربنا وبس كده مش محتاج حاجه ثانيه؟ مش هنعمل كده. في ايه كمان في الانجيل في رساله يوحنا يقول نحن نعلم اننا قد انتقلنا من الموت الى الحياه لاننا نحب الاخوه. فينفع ابني عقيده واقول يا جماعه لو في واحد بيحب الناس وبس مش حاجه ثانيه مش بيؤمن بالمسيح كده ده هيروح من الموت للحياه على طول وبس؟ ما ينفعش، مش هستغل الايه لصالحي. ايه كمان الشاب الغني لما المسيح جاي المسيح قال له اعمل ايه عشان ارث الحياه الابديه؟ قال له ان اردت ان تدخل الحياه فاحفظ الوصايا. معنى كده لو في واحد بيقرا الكتاب المقدس بس لكن قراه زي غاندي ما قراه وعجبته الايات بتاعته وخدها وحاول يعيش بيها، هل معنى كده ان ده يدخله السماء وبس؟ مش هناخد الايه الواحده ونركبها حتى تصالح. ندخل في الجزئيه المهمه او جوه بقى اصل الموضوع الخلاص في دم المسيح. خلوا معايا النقطه دي عشان النقطه دي محتاجه شويه فهم. الخطيه اي خطيه من اول خطيه ادم لغايه اخر انسان في المجيء الثاني هيعمل خطيه، اي خطيه في الدنيا. الحقيقه مفهومها او تعريف كلمه خطيه ان هي عصيان لربنا، ربنا ما بيحبش الخطيه. ربنا بيرفض الخطيه. فاي حد بيعمل خطيه ما بيرفض ربنا، بيعصي ربنا. ربنا دوت الحقيقه غير محدود. انا النهارده لو انا ماشي في الشارع قابلت حد من حضراتكم او بلاش حد من حضراتكم هو ماشي في الشارع قابلني فراح شتمني، انا حد صغير قد كده الخطيه يعني او الخطا في حقي ولا حاجه يعني. انا قابل حد من خدامكم الحلوين فراح غلط نفس الخطا نفس الكلمه لحد من خدامكم دول في مكانه عاليه جدا يعني. الحقيقه حجم الخطا بقى اكبر. قابلت اب كاهن حجم الخطا وعاد نفس الغلطه، حجم الخطا ايه؟
اكبر. لو غلطت في حق الاسقف هتبقى اكبر، وهكذا. يا ربنا غير محدود، فالخطيه اللي بنرتكبها لانها في حق ربنا غير محدود فبتبقى خطيه غير محدوده. طب النهارده الانسان غلط، ادم غلط، ومن بعديه كل انسان عمال يغلط، والخطيه في حق ربنا، وربنا غير محدود، والخطايا عماله تكتر. طب نحل المشكله دي ازاي؟ اعمالنا اللي احنا بنعملها مهما كانت حلوه محدوده، لان احنا بني ادمين، اعمالنا قد كده. عايزين نخلص، عايزين كفاره للخطيه، نجيب كفاره غير محدوده منين؟ احنا كلنا مهما عملنا مش هنعرف نجيب حاجه، احنا عملنا محدوده قد كده. لدرجه في القداس الغربوري ابونا يقول ايه؟ يقول لا ملاك ولا حتى رئيس ملاك كان ينفع. مهما كان الملاك، نجيب ملاك من السماء، ملاك برضه اعماله محدوده مهما كانت قدراته خارقه. طب ايه الحل؟ الحل مفيش غير واحد بس الغير محدود اللي هو ربنا. كان لازم ربنا دوت الغير محدود ينزل ويتجسد علشان بعد شويه يموت ويقدم كفاره تبقى غير محدوده علشان تكفي الخطيه غير المحدوده توفي عبد الله غير المحدود. فهمتوا حاجه؟ ما فهمتوش حاجه، صح؟ دول هاتين. اي خطيه يا جماعه انه ربنا في حد طف هنا؟ واحد. ممكن تقولها لي بطريقتك؟ بدل ما انا اعيد. اي واحد يعمل اي خطيه، الخطيه دي مهما كانت هي خطيه حق ربنا، وربنا غير محدود، فالخطيه غير محدوده. تمام. فمحتاجين حاجه غير محدوده تيجي تكفر عننا، الحاجه دي مش موجوده غير في المسيح، هو الوحيد اللي غير محدود ينزل ويكفر عن الخطيه. ويقدم كفاره غير محدوده عن الخطيه الغير محدوده اللي احنا عملناها. ما الاسهل كان يسامح وخلاص. هنا في سؤال جميل قوي. بيقول الاسهل كان يسامح. بس في عدل. او في لا ده في احتمالات كتير قوي، بس ده هياخدنا في موضوع التجسد شويه. ده في احتمال تاني، طب ما نفدي ادم ده ونخلص منه ونعمل ادم جديد ونبتدي الحدوته من الاول. ده في افكار كتير قوي، بس كل فكره من دول ليها التساؤلات بتاعتها والاجابات بتاعتها. مش عايز اخرج بره الموضوع، ممكن بعد ما نخلص اجاوب على السؤال ده. فهمتوا الفكره ماشيه ازاي؟ محتاجين كفاره غير محدوده، ما عندناش حل غير دم المسيح. عشان كده يا جماعه اي مفهوم عن الخلاص خارج بره البوكس بتاع دم المسيح الحقيقه ده احنا ما نعرفش، ده ملوش علاقه بالخلاص. صح او غلط دي مش قضيتي، لكن انا كواحد انسان مسيحي بحاول افهم الخلاص ده بيحصل ازاي علشان اعيشه بره دم المسيح. مفيش خالص. النهارده تيجي بعض الطوائف تقول انه الناس الغير مسيحيين قد يخلصوا باعمالهم الصالحه. جابوا الكلام ده منين؟ الكتاب المقدس ماشي حاجه زي كده. تعالوا ندخل في قلب الكتاب المقدس ونشوف لما اتكلم عن الضعف. الكتاب المقدس يقول متباهرين مجانا بنعمته بالفداء الذي بيسوع المسيح الذي قدم الله كفاره بالايمان بدمه. مسيح بدمه، من دمه، من كل نقطه دم دفع ثمن خطايا اللي اتعملت من اول ادم لغايه اخر واحد في كل مكان وفي كل زمان. كفاره شامله، حاجه غير محدوده تغطي الناس كلها في كل وقت في كل مكان في كل حته. يقول كمان الكتاب المقدس الذي خلصنا ودعانا دعوه مقدسه لا بمقتضى اعمالنا بل بمقتضى القصد والنعم. واحنا لما بنستعرض الخلاص الارثوذكسي مش هنخبي ايات، الكتاب المقدس كان واضح يا جماعه الخلاص بدم المسيح مش بحاجه ثانيه. نكمل. يقول لانكم بالنعمه مخلصون بالايمان. النعمه نعمه انا ما كنتش استاهلها، ما حدش فينا دفع ثمن حاجه. في حد فيكم دفع ثمن خلاصه؟ ما كانش معانا ان احنا ندفع، المسيح هو اللي دفع. يقول كمان لا في اعمال بر عملناها بل مقتضى رحمته، دي حاجه من عند ربنا، يعني ربنا بس عشان هو رحيم فعمل الموضوع ده، لكن احنا ما كناش نستاهل. مش بس كده، يقول كمان كفاره لخطايانا، ليس لخطايانا فقط بل لخطايا كل العالم. حاجه يعني غير محدوده، ببلاش كده، خدوا ببلاش مجانا. في حد فينا له ثمن او عمل حاجه يستحق بيها هذا الخلاص؟ في حد عمل حاجه يا جماعه؟ ها؟ مفيش. الخلاص في دم المسيح بس. نكمل. لانه الحقيقه الكتاب المقدس يقول ايه كمان جميله، بيقول انه هكذا احب، الذي كلها ابصر المركز بقى عليه كذا احب الله العالم حتى بذل ابنه لكي لا يهلك كل من يؤمن تكون الحياه الابديه. مش بس عشان الناس تخلص، ده عشان الناس بعد كده تعيش في حياه ابديه. بس السؤال بقى المهم، هل كل الناس هتعيش حياه ابديه؟ هل كل الناس هتخلص؟ مش في ناس هلكت وفي ناس بتهلك وفي ناس لسه هتهلك؟ مش ده بيحصل؟ ما بيحصلش. ايه رايكم؟ هو ايه السؤال معلش؟ ايه رايكم؟ مش في ناس كله هيخلص.
مش هو الخلاص ليس لخطايانا بل لخطايا كل الناس وببلاش وغير محدود بس الناس كلها هتخلص؟ لا طبعا. طب ليه ده بيحصل يا جماعه؟ مش دم المسيح كافي انه يخلص الناس كلها؟ ليه في ناس برضه بتهلك؟ ما امنتش بيه اللي بيامن بس هو. اتفضل يا ريس. كان في حد قال تشبيه قبل كده ان ربنا خلصنا كأن انا معايا شيك المفروض اروح اصرفه، انا ما زلت معايا شيك. في ناس ما صرفتش الشيك. في ناس ما بتروحش تصرفه. حلو خالص. هنا نطلع بنتيجه جميله من اللي انتوا بتقولوه، انه يا جماعه انه دم المسيح موجود وكافي وببلاش ولكل الناس وفي اي وقت وفي اي مكان وفي اي زمان، رغم ان كل ده موجود بس في ناس برضه ما بتخلص. ليه بقى؟ لانه الحقيقه دم المسيح حاجه واني اخد من دم المسيح حاجه ثانيه. يعني الكنز موجود، الدواء موجود، عارفين في فيروس انتشر، سمعتوا عن كورونا؟ انتشر، اكتشفوا ان في علاج لفيروس كورونا. في القصه اللي يحكوها عن لما يحبوا يتكلموا عن مفهوم الفداء فيقولوا الاب اللي قالوا انه لازم في عشان نطلع البصل لازم ناخد دم طفل لسه مولود جديد ما يكونش اتلوث بالمرض، ففي اب ضحى بابنه علشان يطلع المصل للناس كلها. هي نفس فكره الفداء، المصل موجود، دم المسيح موجود، بس هل الناس كلها بتقبل تاخد الخلاص دوت؟ هنلاقي ان في الكتاب المقدس في 4 شروط علشان تاخد الخلاص بتاع دم المسيح ده. في 4 شروط الحقيقه لو في شرط منهم نقص حسب الكتاب المقدس انا مش هعرف اخد خلاص دم المسيح. ال4 شروط دول هم الايمان، المعموديه، الاسرار المقدسه، الاعمال الصالحه. نمشي مع بعض نقطه نقطه وركزوا لان الموضوع فيه تفاصيل كتيره. 1 الايمان. يقول الكتاب المقدس الذي يؤمن به لا يدان. برضه خلوا بالكم في فضل الايه واحده، ما ينفعش امسك في الايه دي واقول بصوا يا جماعه طالما امنت بالمسيح يبقى انت مش هتدان، اعمل بقى اللي انت عايزه، اكتب اشتري روح تعال خلاص انت امنت بقى. ما ينفعش اعمل كده لانه الموضوع بيكمل بعضه. والذي لا يؤمن به قد دين لانه لم يؤمن باسم ابن الله الوحيد. بس اقدر اقول يا جماعه لو في حد النهارده لا يؤمن بالمسيح، مش بس لا يؤمن، ده ينكر المسيح. يا جماعه المسيح هو الله، يقول لك لا مين قال كده؟ مين قال كده؟ مين قال ده عيسى ابن مريم؟ ده مش انتوا هتشركوا بربنا؟ ده مش ربنا. لو في ناس لا تؤمن ان ده ربنا اصلا هتاخد الخلاص بتاعه ازاي؟ يقولوا اما هذه فقد كتبت لتؤمنوا ان يسوع هو المسيح هو ابن الله لكي تكون لكم اذ امنتم. لو امنتم حياه. ايمان مش بس كده. المقدس كان بيتك على حته الايمان دي قوي. ان لم تؤمنوا، المسيح يقول كده في انجيل يوحنا، ان لم تؤمنوا اني انا هو تموتون في خطاياكم. يعني يا جماعه لو في حد لغايه النهارده مش عايز يصدق ان المسيح هو ابن الله وهو اللي هيخلصنا وان دمه ده في كفاره خطايانا، هعمل لكم ايه؟ يعني انا بقول لكم انا هو خدوا الدواء وامنوا. في ناس مش عايزه براحتهم. يقول كمان عن موضوع الايمان. خلوا بالكم السؤال بقى الخطير، يعني ايه هو الايمان اصلا؟ يعني هل الايمان هو مجرد اعلان؟ فاقول يا اخوه انا امنت بالرب يسوع. امنتي؟ امنتوا؟ هللويا. يلا نقوم نصلي يا جماعه. احنا مفتيين في دم المسيح يا جماعه. امنتوا يا جماعه ولا ما امنتوش؟ قول امنتوا؟ ها؟ ما امنتوش؟ صارة كبيره. هل الايمان ومش من وجهه نظري ولا من وجهه نظركم؟ من وجهه نظر الكتاب المقدس هو بس مجرد الاعلان. تعالوا نشوف الكتاب المقدس لما حد يشرح ايه هو الايمان ده الايه؟ الايمان في حسب وجهه نظر الكتاب المقدس في رساله كولوسي، بولس الرسول يكلم اهل كولوسي يا جماعه جربوا انفسكم هل انتم في الايمان؟ امتحنوا انفسكم. يا جماعه كل واحد كده يقعد مع نفسه ويسال نفسه انا بؤمن بربنا ولا لا؟ هل انا في حياتي بعيش ايمان ولا لا؟ حط نفسك في امتحانات. لما بتحصل كده موقف ما بتتصرف ازاي؟ بتتصرف كواحد مؤمن بالمسيح ولا ماليش دعوه بالمسيح؟ في موسم الامتحانات بتتذكر ان المسيح ده له وصايا ليها علاقه بالامانه فبتسلك بيها، ولا انا اؤمن بجد بس عند التنفيذ العملي انا ماليش علاقه. شوف كمان لما بيتكلم عن الايمان يعرفوا بايه؟ معلمنا يعقوب يقول ما المنفعه يا اخواتي ان قال احد ان له ايمانا ولكن ليس له اعمال. ايه الميزه يعني؟ ان اقول يا جماعه انا اؤمن بالمسيح بس انا ماليش علاقه بالمسيح، يعني اعمالي مالهاش علاقه بالمسيح. ايه قيمه الايمان بتاعه؟ ايه المنفعه بتاعته؟ هل يقدر الايمان ده ان يخلصه؟ لا. يقول معلمنا يعقوب كمان
لانه كما ان الجسد بدون الروح ميت هكذا الايمان بدون اعمال ميت. يعني في واحد بيقول انا اؤمن مجرد اعلان وبس، لكن مفيش نتيجه مفيش ثمره. كده المسيح كان ماشي في قصه القراءه دايما في اسبوع الالام، كان ماشي وشاف شجره تين ولعنها، لعنها ليه؟ مش عشان ما بتجيبش ثمر، لا. ده السبب، ده الجزء الثاني من السبب. عشان شكلها ايه؟ مليان ايه؟ ورق. طب ايه المشكله انها فيها ورق؟ يقول لك لو فيها ثمر نعرف منين؟ لما نلاقيها ورقت قوي لازم تطلع ثمر. بالظبط، ايمان نورق شكله جميل، ليه ثمر، في ثمره. نشوف كده، نشوف ايمانك ده في سلوكياتك، نشوف الايمان ده في سلوكياتك، ولا مجرد ايمان ان احنا مسيحيين وبنيجي الكنيسه ولابسين صليب وبنحضر قداسات ويعني بنيجي الكنيسه لكن اعمالنا مالهاش علاقه. يقول كمان ان الايمان بدون اعمال ميت، ايمان ميت. يقول كمان ان الشياطين، يا جماعه لو فاكرين ان مجرد اعلان ايماني بالمسيح هو ده كفايه، لا خالص، ده الشياطين نفسهم بيعملوا كده. الشياطين هيخلصوا. الشياطين مش لما المسيح جه خرج عشان ينكروا الغروب الانقراض فكان ينتهرهم ولما قالوا له ليه بقى؟ عشان كانوا قالوا له انت مين؟ مسيح ابن الله. الشياطين امنوا اهو، قالوا انت المسيح. امنتوا يا شياطين؟ امنا، هللويا، يلا. يعني امنتوا؟ خلاص، ما هو امنوا. مش معنى الايمان مش مجرد كلامه بس. بولس الرسول يقول لانه في المسيح يسوع لا الختان ينفع شيء ولا الغرله، بل الايمان العامل بالمحبه. خلوا بالكم، مفهومنا عن الايمان الايمان عامل وبالمحبه. طب المحبه دي ايه قصتها؟ بولس الرسول يا جماعه ان كان ليه كل الايمان. لو انت واحد بقى تقول انا مؤمن، انا المسيح ده يعني نهتف ونرنم ليه طول عمرنا، كلام جميل. ان كان ليه كل الايمان دوت حط انقر الجبال، يكشي لو كنت زي سمان الخراس تقف قدام مبنى الخدمات ده تقول له يا مبنى روح من هنا، روح في الملعب، يروح في الملعب. انت راجل جبار، تؤمن بالمسيح، تعمل يعني معجزات، بس ما عندكش محبه فلست شيء. هيقولوا في اليوم الاخير يقولوا له يا رب باسمك تنبأنا، باسمك خرجنا شياطين. دول ايمان يخرج شياطين اللي هم ما عرفوش. عارفين حدود الايمان دي بقى، الايمان العامل بالمحبه توصل لغايه فين عشان نقول انت فعلا ايمان؟ بولس الرسول فصصها لنا، قال يا جماعه المحبه تأنى وتنفق، لا تحسد، لا تتفاخر، لا تنتفخ، لا تقبح، لا تطلب ما لنفسها، لا تحقد، لا تظن. كل ده هو ده تعريف الايمان العملي، ايمان المحبه. النهارده بنتكلم عن المسيحيه وان المسيحيه حاجه جميله وديانه جميله. هيشوفوها ازاي الناس الغير مسيحيين لو ما شافوهاش كثمره متعايشه في سلوكياتنا؟ المحبه الجميله اللي الحاجه الوحيده اللي تميزنا كمسيحيين من صغرنا، نقول اللي يسمع اسم يقول ايه؟ الله محبه. عارفين انه الاديان الاخرى عندهم 99 اسم عن ربنا، لكن في اسم واحد ناقص، الله محبه. الاسم ده هو اللي يفرق ما بيننا وبين اي دين تاني. هو ده الايمان بتاعنا، انه اسلك بهذه الطريقه، يبقى ايمان عملي، ايمان متعايش. هو ده مفهومنا عن الايمان. لكن اي مفهوم اخر عن الايمان باي شكل من اشكال الاعلان مهما كانت واو جميله وقدام ملايين وفي قاعات كبيره وفي احتفاليات الكتاب المقدس ما قالش كده. انت مثلا نتكلم عن الايمان شاور عن مفهوم معين. الواحد الايمان وفهمنا الايمان ده شكله عامل زي الايمان عامل بايه؟ بالمحبه. يبقى واحد قلنا خلاص مبني على مين؟ على ايه؟ دم المسيح. دم المسيح كان ببلاش ولا في ثمن دفعناه؟ لمجموعه معينه ولا كل الناس؟ كل الناس. كل الناس هتخلص؟ في كام شرط؟ 4. واحد الايمان العامل بايه؟ بالمحبه. 2 قالوا المعموديه. الحقيقه قصه المعموديه دي بقف عندها كتير، لانه يعني هي المعموديه هي بس مجرد طقس عملناه واحنا صغيرين، خدونا ورمونا في ورد المعموديه تش 3 مرات وخرجنا. ابدا كده حاجه مهمه في قصه الخلاص. قعدت اقرا شوفوا اهميه النفهم العقيده ده. لما فهمت العقيده هعيش حياه روحيه مختلفه. اتكلموا عن المعموديه بقى يقولوا ايه؟ المسيح شاور انه المعموديه دي حاجه مهمه ولازمه للخلاص، من غيرها ما تنفعش. يقول الحق لما كان بيتكلم نيقوديموس، الحق اقول لك كان احد لا يولد من فوق لا يقدر ان يدخل ملكوت الله. فاهم؟ يعني نيقوديموس اتولد انا شيخ كبير هرجع اضمني تاني ازاي؟ مش هتمشي. قال له ازاي يعني؟ فراح المسيح عدى نفس الايه بس غير كلمه
شال كلمه وحط حاجه ثانيه. شال ايه وحط ايه؟ شال يرى، شال يرى وخلاها يقدر، صح؟ ها شال ايه؟ والماء والروح. شال فوق وخلاها الماء والروح. بصوا يا جماعه، لو ما فهمتوش يعني ايه الولاده من فوق هوضحها لكم. الولاده من فوق يعني ولاده فيها ميه وفيها روح. وكانت وقتها مشهوره قوي قصه الولاده دي، بس كانت من الميه بس، لان مين كان بيعمل الموضوع دوت؟ يعني يوحنا، لما الناس تروح وقت يوحنا عشان تتعمد. وهنشوف علاقه حلوه بين موضوع المعموديه وموضوع معموديه يوحنا. في سفر انجيل لوقا يقول من آمن واعتمد خلص. الموضوع مش بس الايمان، لازم كمان يكون في معموديه. بس كده؟ لا مش بس كده. المسيح في اخر حوار ضرب بينه وبين تلميذ على جبل الصعود، لو معاه روح يلا كريس انطلق يلا اذهبوا وتلمذوا جميع الامم وعمدوهم باسم الاب والابن والروح القدس. اول وصيه تلمذوا، جيل يسلم جيل. حطوها دي في بالكم في يوم من الايام لما تاخدوا موضوع في العقيده عن التسليم. المسيح هو اللي اسس الفكره دي، النظام اللي احنا النهارده بنعرفه في علم الاداره باسم التفويض. سلم الجيل اللي بعده من سيستم معين، الجيل اللي بعده على مؤسسه، سلم اللي بعده، لو الجيل ده كله اختفى الجيل اللي بعديه بيعمل نفس النظام، الجيل اللي بعده لغايه النهارده الكنيسه ماشيه على نفس الفكر اللي المسيح سلمه للتلاميذ. تلميذه النمره 2 عمته، فنلاقي التلاميذ يعملوا حاجه غريبه قوي. فابتدوا يتكلموا عن الخلاص، لان احنا عندنا عليها كم مره لغايه دلوقتي؟ كذا مره. يتكلم بولس الرسول يقول حين ظهر لطف وقال لا في اعمال بر بل مقتضى رحمته خلصنا بغسل الميلاد الثاني. في حاجه اسمها الميلاد الثاني. طب الميلاد الثاني ده فهموه ازاي؟ فهموه على انه سر المعموديه ولا مجرد نعمه كده بناخدها وخلاص؟ نلاقي مثلا بطرس في العظه المشهوره بتاعت يوم الخمسين قالت فيها كام واحد دي؟ 3000. فبطرس قال بعد ما قال لهم بصوا يا جماعه توبوا ليعتمد كل واحد منكم على اسم يسوع لغفران الخطايا فتغفروا اعطيت الروح القدس. لو القصه مجرد ايمان وبس، انا النهارده بتخيل المشهد، كان في كام واحد في العربيه اللي حل فيها الروح القدس؟ 12 12 تلميذ بس، والعذراء 13 وال70 رسول، هم كانوا 120 واحد على بعضهم. حلو؟ في كام واحد سمع العظة وآمن؟ 3000. طب هل موضوع المعمودية ده مهم؟ تخيلوا قعدوا يعملهم 3000 عملوهم ازاي؟ انا تخيلت لو قلنا 100 واحد على 3000 يبقى كل واحد عمل كام واحد؟ كام؟ في حد هنا في هندسة؟ 30. كل واحد عمل 30 واحد. انتوا بتشوفوا ابونا لما في قداس كده يكون عنده معموديتين طفلين بيعمدهم، يبقى يعني خارج بقى عرق وبهدله عشان عمل طفلين في قداس. تخيلوا عملت في يومها 30 واحد. لو قصه المعموديه دي فكره كده نعمه روحيه ناخدها كده، يعني يصلوا كده ويقولوا يلا يا جماعه خدتوا نعمه الميلاد الجديد، كان لازم يقعدوا يعمدوا 3000 واحد. لا ده فاهمين، بس احنا لما نتكلم كلمه عن ولاده بالماء والروح يبقى لازم نتمم الفكره دي. مش بس كده، في موقف تاني بعدها، موقف اسمه موقف قبول الامم. بولس بدأ يكرز وبدأت الناس تروح تكرز للناس مش يهود، بدأوا الأمم يقبلوا المسيحية وهم بيقبلوا الفكرة دي. قالوا عايزين نعمد بس احنا ما عندناش الأثورتي أو التفويض بتاع إن احنا ندي الروح القدس. الروح القدس كان بيتعمل بوضع اليد. المسيح سلم التلاميذ بس هم اللي بيعملوا وضع اليد. طب نبعت نجيب بطرس ويوحنا من أورشليم علشان السمارة قبلت المعمودية فيحطوا عليهم الأيادي. بس ساعة المعمودية بتاعت أهل السامرة حصلت حاجة غريبة قوي، إن الروح القدس حل على الناس اللي بتتعمد بنفس المنظر لما حل عليهم يوم الخمسين. ألسنة نار ونزلت على دماغ كل واحد فيهم. فلما جه بطرس وقف قال يا جماعة مش الروح القدس حل عليهم؟ قالوا لو في حد فينا يقدر يقول الناس دي ما تتعمدش؟ الروح القدس قبل الأمم إنهم يتعمدوا، إحنا نعمد، إحنا نكمل اللي الروح القدس ما عملوش، هو بس الروح القدس حل عليهم بطريقه معجزيه عشان يقول انا موافق ان الامم يدخلوا، احنا نعمد الناس دي كلها. مش بس كده، اقروا في كل سفر الاعمال، فيلبس ماشي قابل القس الحبشي، يقول له امنت المسيح، يقول له اعمل ايه الخطوه بعدها؟ يلا نتعمد، في ميه ينفع تعالى. لدرجه في مره من المرات كان بولس بيكرز فراح لقى ناس اتعمدت. قال لهم يا جماعه انتوا لما اتعمدتوا سمعتوا عن الروح القدس، يعني خدتوا الروح القدس بعدها، جبنا جابوا له حد من التلاميذ وحط ايديه عليكم؟ ما
سمعناش ان في حاجه اسمها روح قدس، احنا اتعاملنا مع معموديه يوحنا بس. لا، معموديه يعني ميه وروح قدس، وقعدوا جابوا وحطوا ايديهم عليهم. هل هي القصه مجرد طقس عملوه فينا واحنا صغيرين او في بدايه دخول المسيحيه وخلصنا؟ الموضوع مش بس كده، الموضوع عميق جدا يا جماعه. بيقولوا انه الكتاب المقدس بيقول اجره الخطيه هي موت. مين اللي مات؟ احنا ولا المسيح؟ المسيح. طب احنا ننال الخلاص ازاي؟ احنا مش هنعرف ننال خلاص المسيح الا لما نؤمن طبعا بدمه، وكمان نمارس المعموديه كموت. يعني ايه نمارس المعموديه كموت؟ مش مجرد طقس اتعمل فينا واحنا صغيرين. ده في 3 مستويات. المستوى الاول انه الخلاص بدا بالموت، موت المسيح. بيقولوا انه يستمر بالموت ويتم بالموت. ايه الكلام الكبير ده؟ هفصصه لكم ونرجع لها تاني. واحد بالموت، المسيح مات. دي كلنا عارفينها انه لما المسيح مات احنا كلنا خدنا الخلاص. يقول الكتاب المقدس كده انه ان كان واحد قد مات لاجل الجميع فالجميع مات. احنا متنا لما المسيح مات على الصليب، كان المفروض احنا الحكم اللي يتنفذ فينا المسيح نفذه عننا، فاعتبرنا كده ان احنا كلنا ايه؟ متنا فيه يعني. خدنا كده جواه ومات عندنا كلنا، مات نيابه عننا كلنا، كاننا كلنا متنا معاه مره واحده. عشان بعد كده احنا نعيش. ماشي، دي مفهومه. ويقول كمان خلوا بالكم بقى، أن تجهلون إننا كل ما نعتمد ليسوع المسيح نعتمد لموته. حضرتك وحضرتك لما دخلتوا في قرون المعمودية ده كان كأن زي ما المسيح مات، إحنا في ال3 أقساط دول عشنا مرحلة الموت دي مع المسيح. يعني كأننا واحنا في قرون المعمودية دخلنا مع المسيح القبر ال3 أيام فعلا. كأن الحدث ده إحنا مرينا بيه. بس إحنا زمان قبل المسيح لما كنا نموت كانت نهايتنا نروح فين؟ الجحيم ولا السماء؟ احنا كان محكوم علينا بالجحيم، لكن احنا متنا مع المسيح في المعموديه عشان نخرج منها عندنا فرصه ان احنا نعيش وندخل السماء. فيقول حتى كما اقيم المسيح من الاموات بمجد هكذا نحن ايضا نسلك في جده الحياه. احنا هنخرج من المعموديه زي ما المسيح قام من القبر وقام بجسد ممجد، احنا هنخرج من المعموديه نسلك سلوك مختلف، هنعيش عيشه جديده. دي فكره المعموديه، مش مجرد ميه نزلونا طرطشنا فيها وطلعنا. لا لا لا، أنا لما نزلت المعمودية أنا مت مع المسيح، أنا دخلت مع المسيح في قبره، ولما خرجت من برد المعمودية أنا خرجت قايم مع المسيح. أنا دخلت بني آدم وخرجت بني آدم تاني. كده الكنيسة في طقس المعمودية تقول للأب والأم يا جماعة أنتوا جيتوا كان الطفل ده ابنكم. خرجتوا ما عادش ابنكم، أنتوا بقيتوا أشابين عليه. وبقى ابن مين؟ المسيح ومين؟ أمه؟ كنيسة. خلاص ده بقى واحد من العيله. انتوا دوركم بس بقيتوا مؤتمنين عليه، تربوا وتخلوه يمشي صح. ده ما عادش ابنكم، ابنكم بالجسد، بس من دلوقتي بقى ابن المسيح وابن الكنيسه، يسلك كابن الملك. واحد بدا بموت المسيح. طب انا بقى يعني اكمل حياتي ازاي؟ يقول هكذا انتم ايضا احسبوا انفسكم امواتا عن الخطيه. يا جماعه انتوا خرجتوا من المعموديه مش عشان ترجعوا تعملوا خطيه تاني. تبقى نفسكم انتوا خلاص. وعلاقتكم بالمسيح ان انتوا ناس مالكوش علاقه بالعالم. يقول اذا الايه بالاصفر لا تملكنا الخطيه في جسدكم الميت. ما انتوا خرجتوا من المعموديه جسمكم اللي عايز يعمل خطيه ده اعتبروه مات. بقى في حاجه جديده جواكم عايزه تعيش زي المسيح ما كان عايش على الارض. فمن فضلكم ما ترجعوش الخطيه بقى تملك على حياتكم، كملوا عايشين ميتين. مفهوم الحقيقه عن المعموديه مختلف شويه، مش بس كده. يقول يا جماعه نحن الاحياء نسلم دائما للموت. انتوا فاكرين انه انفذ وصيه وعيش دي حاجه سهله؟ لا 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 لا. ده كأن كل واحد فيكم هو بيحاول يجاهد ويطبق الوصيه دي، ده كأنه بيموت. الناس تقول ايه ده يا جماعه المسيحيين دول مالهم مش عايشين حياتهم ليه؟ ما بيخرجوش زي الناس ليه؟ ما بيغلطوش زي الناس ليه؟ العالم كله بيسلك بطريقه وهم بيسلكوا بطريقه ثانيه ليه؟ شكلهم كده الناس دي مش من العالم دوت. شكلهم من دنيا ثانيه. يقول بولس الرسول برضه لاننا ونحن اعداء قد صلحنا مع الله بموت ابنه. المسيح لما مات احنا متنا معاه في المعموديه خرجنا متصالحين مع ربنا. فبالاولى واحنا متصالحين بقى نخلص، يعني نكمل بقى، يعني نفضل ماشيين ميتين على العالم بقى، ما نرجعش تاني للسكه دي. طب هنفضل على الحل لغايه امتى ان شاء الله؟ حلو لغايه لما نموت بقى فعلا الموت الحقيقي. عشان كده في سفر الرؤيا يقول كن امينا الى الموت، الى الموت.
تفضل ماشي لغايه لما فعلا الموت دوت تجتاز تعديه. انت دخلت فيه مع المسيح في المعموديه، فضلت عايش في سلوكياتك، وفي الاخر تكمل بيه لغايه ما توصل السماء. بولس الرسول كده مع المسيح صلبت فاحيا، لا انا ما عدتش انا اللي عايش، لا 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 لا، انا ماشي مسيح جوايا هو اللي ماشي على الارض. الحقيقه لو انا ده مفهومي العقيدي عن سلوكياتي، انا بتعامل مع الناس مش انا، لا باسم بل المسيح. يا ترى لو حد ضايقني هرد عليه ازاي؟ ولو حد اهلني هرد عليه ازاي؟ ولو حد عايز مني مساعده هعمل معاه ايه؟ الكتاب المقدس يقول الآن للسائلة كنت أمينة للموت، ويقول كمان لا تفتخر باطلا. خلوا بالكم يا جماعه، في ناس ابتدت وفي النص وقعت ما كملتش. احنا لازم نفضل نكمل كده. فهمتوا قصه المعموديه كحياتنا عامله ازاي؟ لما افهم العقيده افهم انا سلوكي لازم يبقى شكله عامل ازاي، سلوكي لازم يكون مختلف. سريعا علشان الوقت جري بينا، الشرط الثالث شرط الاسرار. في 3 اسرار محدده في الكتاب المقدس اتكلم عليهم، نعدي عليهم بسرعه. واحد اسمه سر المسحه اللي هو نعرفه دلوقتي باسم السر الميرون. بولس الرسول قال لهم كده توبوا ليعتمد كل واحد على اسم يسوع المسيح فتقبلوا عطيه الروح القدس. لما هنعمدكم هنديكم حاجه اسمها سر الروح القدس. انا النهارده خرجت من جرن المعموديه، فهمت انا خرجت هعيش حياه مختلفه. طب انا بتحط في المواقف اتصرف كده ولا كده؟ اعرف اعمل الموضوع ده ازاي؟ لا هديك جواك الروح القدس. الروح القدس ده انسان حساس قوي بقى. هتيجي تغلط تلاقي في حاجه من جواك وجعتك. واحد يقول لك ده الضمير، مش اسمها واحد اسمه ضمير، يقول لك ده ضميره ميت. لا لا، الموضوع مش الضمير، الموضوع صوت ربنا بينقصه كده جوايا اسمه الروح القدس. المسيح لما التلاميذ قالوا طب لهم هتحطوا قدام ولاة وهيبهدلوكم، قالوا طب هنعمل ايه؟ ما تخافوش، الروح القدس يعلمكم في تلك الساعه ما تقولون، يعلمكم ويرشدكم. هديكم العطيه تبقى جواكم. الحقيقه الصوت ده كل ما نقرب من ربنا ونسلك في حياتنا صح، كل ما نعرف نسمعه اكتر. كل ما نبعد كل ما نقعد نوطي فيه اكتر. يقول كمان لكم مسحه من القدوس تعلمون كل شيء. مسحه ثابته، مسحه دي حق، هي اللي بتخليكم تعرفوا تميزوا الطريق يمين وشمال. في سر المسحه المقدسه الروح القدس بحكي لكم عن المسحه بتاع اهل السماء حل عليهم عشان يقول انا قبلتهم. العمر ما شفنا في سفر الاعمال معموديه التاني من غير ما تكمل بان الروح القدس يحل على الناس دي. يبقى الحقيقه ايه قيمه ان اخرج انسان جديد مش عارف يمشي يمين وشمال؟ كاني بالظبط معايا عربيه دركسيونها مش موجود، بدوس بنزين بس مش عارف اوجهها يمين ولا شمال، ممكن تعمل بيها حادثه. سر المسحه المقدسه كمان يقول اعتمدوا باسم يسوع، ولما وضع بولس حل عليهم الروح القدس. في كل سفر الاعمال لازم تبقى في معموديه يكون فيه الروح القدس. طب انا النهارده واحد اتعمدت، انا امنت بالمسيح خطوه اولانيه، وايماني ده ايمان هيبقى ايمان كويس، هسلك سلوكيات كويسه، فهمت قصه المعموديه اني هبقى عايش ميت عن العالم واخد الروح القدس جوايا هعرف اميز. طب مش ممكن اغلط؟ ممكن، مفيش انسان ما بيغلطش. ده القدس يقول كده، يقول يا جماعه ان قلنا انه ليس لنا خطيه نضل انفسنا. اصل في طائفه تقول يا جماعه لا لا لا، مع الناس اللي بتامن بالمسيح ما ينفعش تغلط، لا يمكن يغلطوا. لا ممكن اغلط، ولو قلت ما بغلطش انا بضحك على نفسي، لان انا في اشياء كثيره ناقصه، ناس كتير ممكن بتغلط. طب نعمل ايه؟ يقول كده يا جماعه ببساطه خالص، انت مش غلطت؟ اعترف بخطيتك، ايه المشكله؟ قدم توبه وارجع تاني. ايه المشكله لو حصل ان انا غلطت؟ الصديق يسقط كم مره؟ بس يعمل ايه؟ ويقول يعمل كده زي ما اعترفنا بخطايانا فالقديم عادل يغفر خطايانا. مش بس كده، يقول من يكتم خطاياه لا ينجح. يعني لو في واحد بيغلط وبيكسب كده ما بيعترفش بخطاياه لا ينجح، ومن يقر بها ويتركها يرحم. طب يا جماعه انتوا يعني اغلط، ما في ناس كتير بتغلط وبتتوب. مش في ناس يقول لك كان سافر مكان معين، قعد يلف حوالين مكان معين 7 لفات، رجع واخد 7 سنين قدام و7 سنين ورا. خد توبه هو غفران. لا انا التوبه بتاعتي مبنيه على دم المسيح. الشيك الرصيد بسحب منه وما بيخلص. فانا لو اصلا مش بؤمن بدم المسيح، ايه قيمه التوبه اللي انا بعملها؟ مجرد بس ان انا برضي نفسي انا كويس، الحمد لله انا غلطت، الحمد لله انا بقيت كويس، برضي ضميري الداخلي، مش برضي ربنا اللي قلنا عنه في الاول ان الخطيه كانت عصيان ضده. فالحقيقه مالهاش علاقه، دم المسيح كنز كبير بنروح ناخد منه، وكل مره تروح تاني وثالث ورابع وخامس وما عندوش خطايا، كل الخطايا اللي بيغطيها وما فيش مشكله.
هو شويه خلي بالك مع لو انا ما استعملتش كده، لو ما قدمتش توبه دم المسيح موجود، انت الخسران. الحقيقه الفكره السؤال احنا بنقول سر التوبه والاعتراف، فكره التوبه موجوده ومنتشره في الكتاب المقدس، لكن جبتوا يا جماعه الارثوذكس فكره الاعتراف دي منين؟ الكتاب المقدس قال ان لازم اروح عشان تتغفر خطيئتي، اروح عند اب كاهن واعترف. الكتاب المقدس هو اللي بيقول الحقيقه مش الكتاب المقدس يقول سفر الاعمال كان كثيرون من الذين امنوا ياتون مقرين ومخبرين باعمالهم. يعني كان زمان في سفر اعمال ستيلر كانوا يجوا عند الرسل ويقعدوا يقولوا جماعه احنا غلطنا عملنا 1 2 3. يقول كمان مشكله موضوع الشر مش واضح يعني. يقول الكلام ده حصل مع يوحنا المعمدان، مهم يوحنا المعمدان فكره ان اللي يغلط يعترف بخطيئته لحد. يقول كانوا يروحوا لغايه يوحنا لما يجوا يتعمدوا معترفين بخطايا، يقف الشخص قدام يوحنا ياخده كده في قلب الميه يقول هتقول عملت ايه؟ يقول انا عملت كذا وكذا وكذا وكذا. يوحنا معمده يقول له خلاص انت كده خدت توبه. قصه معموديه يوحنا دي فيها تفاصيل كتير بس مش عايز ادخل لها دلوقتي. طب كان بيديهم الغفران ده على اي اساس؟ ليها علاقه باستحقاقات دم المسيح. يعني الناس اللي قدمت توبه زمان في العهد القديم كلها على رجاء ان هيجي يوم دم المسيح هيخلصوا. مش بس كده، المسيح نفسه قال يا جماعه من فضلكم الخطيه ما تتغفرش غير منكم يا رسل يا تلاميذ، اسمعوا مني اقبلوا الروح القدس. انا هديكم تفويض تاني، انا هديكم تفويض انتوا تكرزوا وتفويض ان انتوا تعمدوا، خدوا التفويض اللي بعده تفويض ان انتوا تغفروا الخطايا. يقول كده من غفرتم خطاياهم تغفر لهم وان امسكتم امسكت. يعني لو انت جالك واحد تقول له لا خطيتك مش مغفوره ما تتغفرش انا موافق. المسيح بيتاسس نظام سلموا للجيل اللي بعده، فالرسل خدموا، كنايس امنت، ناس انتشرت، الكرازه اتسعت. هنجيب ال 12 دول عشان يسمعوا الاعترافات دي كلها منين؟ فنسمع عن ماري مرقس مثلا لما جه مصر اول حاجه عملها بعد ما انيانوس والناس امنت رشم انيانوس اسقف وخلى بعد معاه كهنه علشان في شغل هيتعمل، جيل يسلم جيل ويفضل جيل يسلم جيل. واحد كانت المسحه بين التوبه والسر الاسرار هو سر الافخارستي، دم المسيح اللي عمالين نحكي عنه. تعالوا بقى ناخده جوانا. كده ناخده جوايا ازاي يعني؟ مسيح الدم اتسفك على الصليب ولا تشربه بنفسه في الكاس؟ تعالوا نشوف. الكتاب المقدس المسيح قالها كده في مره، فلما قال الجزء ده في يوحنا 6 يقول انه اليهود مسكوا حجاره. لا مش دي في المره بتاعت يوحنا 6 اليهود قاموا ومشوا ما عجبهمش الكلام. المسيح قال لهم كلام غريب قوي، قال لهم الحق اقول لكم ان لم تاكلوا جسد ابن الانسان وتشربوا دمه فليست لكم حاجه لو ما تناولتوش مالكوش حاجه. من ياكل جسد يشرب له حياه ابديه، يعني مش هيتناول مالوش حياه ابديه. وانا اقيمه في اليوم الاخير. ويقول كمان يثبت فيا وانا فيه. فاليهود ناكل الراجل ده ازاي يعني؟ نعمل عليه حفله شاوي ولا هنعمل حدوته ازاي؟ اليهود ما استوعبوش الفكره. ده يمكن حتى التلاميذ نفسهم وقتها ما استوعبوش. المسيح يعني قاعد يعلم يحكي الكلام ده، اليهود كلهم مشيوا، بص لقى القاعه فضيت، بص كده لقى التلاميذ سعيدين، قال لهم انتوا كمان مش عايزين تمشوا؟ قالوا بصراحه مش فاهمين قوي، بس الايه تذهب وكذا الحلقه الجايه عندك، احنا الكلام حلو مش فاهمينه قوي، بس الكلام اكيد حلو، اكيد ده الكلام اللي بيوصل، هو ده الكلام الحلو يعني. بس ما فهموش القصه دي غير يوم خميس العهد لما المسيح خد خبز وكسر وخد عصير كرم وباركها وقال لهم خدوا ده الجسد وخدوا ده الدم. تفضل القصه دي ماشيه، فيجي بعد القيامه التلاميذ المسيح يظهر لهم، التلميذين ماشيين معاه عمال يحكي لهم يا جماعه ده حصل، واحد يفسر لهم الامور، ما عرفوش ان هو المسيح، عرفوه امتى؟ لما كسر الخبز. لما فهموا بقى، فهموا قصه العلاقه بين دم المسيح من كسر الخبز. فتلاقوا في سفر الاعمال يقول كده كانوا يواظبون على الشركه والصلوات وايه؟ وكسر الخبز. والشيخ كان بيعلق تعليق جبار على الموضوع، بيقول يا جماعه الكنيسه عاشت 30 سنه ما كانش عندها انجيل مكتوب. اول انجيل اتكتب كان انجيل مرقس سنه 60، يعني 30 سنه الكنيسه انتشرت واتسعت، ما كانش في انجيل مكتوب يرجعوا له، بس ما عاشتش يوم من غير القداس. كانوا كل يوم يجيبوا الخبز والخمر ويكسروا ويناولوا الناس. عاشوا على القداس، الكنيسه اتسعت. بعد كده احتاجوا يكتبوا الاناجيل عشان يبقى الكلام موثق، عشان بعد كده يبقى في مرجع نرجع له، لكن عمر ما انفصلت الكنيسه عن جسد المسيح. نيجي النهارده نقول
لا يا جماعه الموضوع في ايه اصلها بتقول هذا اصنعوه لذكري، دي مجرد تذكار. لكن خطوط الايه واحده حطها جنب الايات دي. النهارده لو انا ما اكلتش الخبز وما شربتش الدم، لو ما اكلتش جسد المسيح ما شربتش دم، في خطوره على خلاصي. في خطوره. مفيش حياه، مفيش حياه ابديه، مفيش غفران خطايا، مفيش ثبات في المسيح ولا سر ثبات. انا النهارده بغلط بروح اعترف، بس انا بعدت عن المسيح عايز ارجع، وده اللي يرجعني، وده الثبات بتاعي. بابا الشيخ يقول واحد يجي بيقول لك اتريد ان تخلص، اطرح نفسك عند المسيح، قول له اقبلني يا يسوع، قول له انا بحبك يا رب، قول له انا نفسي. لا القصه مش مجرد مشاعر وتعبيرات. عايز المسيح يقبلك تموت معاه في المعموديه وتفضل تكمل حياتك كده. تغلط تروح تعترف، تيجي تتناول، هو ده اللي يخلي المسيح يقبلك. اخيرا النقطه الاخرانيه نقطه الاعمال. احنا اتفقنا لما اتكلمنا عن الايمان انه الايمان لو ايمان بجد هيبقى له اعمال تقول ان ده ايمان حقيقي، صح ولا غلط؟ طب الدينونه اللي هنتحاسب عنها في اليوم الاخير بما ان موضوعنا هو موضوع الخلاص هيبقى شكلها عامل ازاي؟ هنا يقول فلان كان مآمن، فلانه كانت مآمنه، فلان كان نص ايمان. الحقيقه شكل الدينونه هيبقى ليه شكل مختلف. في العهد القديم يقول لك يا رب الرحمه لانك تجازي الانسان كعمله. الدينونه على الاعمال. لان الله يحضر كل عمل الى الدينونه. ده هيجيب كل عمل وكل خفيف كان خير او شر، ده هيجيب اعمالنا اللي هيحاسبنا عليها. مش بس كده، في العهد الجديد يقول فنبدا الانسان سوف ياتي مع مجد ابيه مع ملائكه بحيث يجازي كل واحد حسب عمله. يقول كمان تأتي ساعة يسمع فيها الذين في القبور صوته، مجيء التاني يخرج الذين فعلوا الصالحات كانت الحياة لعملوا السيئات يروحوا لقيامة الدين. الحقيقة ربنا هيحاسبنا على أعمالنا. في سفر الرؤيا اللي بيحكي عن المجيء التاني، المسيح هيحاسب الناس، يتكلم ويقول ايه طيب؟ يقول أنا عارف أعمالك. المسيح هيحاسبنا على أعمالنا. يقول ها أنا آتي سريعا وأجرتي معي أجازي كل واحد كما يكون عمله. يقول كمان طوبى للاموات الذين يموتون في الرب. يا الناس اللي بتموت دي بترتاح، الدنيا سودة وارتاح بقى من التعب اللي هم فيه. نعم يقول الروح لكي يستريح من اتعابهم واعمالهم تتبعهم. اعماله هي اللي هتكمل. يقول ودين الاموات كما هو مكتوب بحسب كل اي مره تبقى بتتكلم عن الدينونه يربطها على طول بايه؟ بالاعمال. وكأن ربنا بصوا يا جماعه للاخر انا ما يفرقش معايا انت ذاكرت ولا ما ذاكرتش. انا ليا ايه؟ النتيجة. اعمل اللي انت عايزه. انا ليه في الاخر نتيجة. انت لو مؤمن بيا وماشي على طريق الخلاص، فاهم دم المسيح ثمنه كان ايه، ومؤمن بيه بإيمان حي عامل بمحبة، فهمت قصة المعمودية ان انت عايش ميت عن العالم، غلطت رحت اعترفت ورحت اتناولت، الروح القدس اللي بيرشدك طبيعي، هتكون اعمالك ايه؟ حلوة ولا وحشة؟ حلوة. ساعتها انا حاسبك عليها. انا بتكلم على الصبر، انا بصحح على الفايده الانصر. انت عملت الكلام ده صح، طبيعي اعمالك تطلع كويسه. هل ينفع بقى نقول يا جماعه لو في حد لا يؤمن بالمسيح بس بيسلك سلوكيات خيره انسانيه، ده معنى كده انه هيخلص؟ هل ينفع اخد الحته دي بس واسيبني من كل اللي فات دوت؟ المفروض لازم يكون متكامل. انهي اعمال مش مجرد اعمال الانسانيه العاديه. ما الرهبان البوذيين بيصوموا من اجل ان هم يعني يطلقوا قدراتهم الذهنيه اكتر واكتر، وبيعملوا اعمال خيريه بدافع عن الانسانيه. لا الاعمال مبنيه على اني بؤمن بالمسيح وعايش. انا ممكن على المسيح في المعموديه وخرجت انسان مسيحي، مسيح عايش. ما خرجناش باسم ومينا ومريم وكرولوس، لا احنا خرجنا مسيح. كل واحد فينا يسوع ماشي على الارض. مفهوم مختلف حياه الاعمال. ده كان الخلاص في المفهوم الارثوذكسي واحد. الجزء الثاني من الموضوع هنتكلم فيه 5 نقط: اهميه الاعمال، الجهاد والنعمه، الثقه والضمان، هل يهلك المؤمن في الصبر. احنا هنكتفي بالجزء الاولاني، لكن الموضوع ما انتهاش عن الجزء اللي فات. هي في بعض القضايا في بعض القضايا الثانيه البابا طرحها في الكتاب بتاعه. انا هسيبها لكم كعناوين لو انتم عايزين تقروا عنها اكتر. ادخلوا على جوجل سيرشوا على كتاب الخلاص في المفهوم الارثوذكسي، منزلينه موقع سانتا كلا. لينكات، كل فصل ده عباره عن لينك، تقدر تدخل على اللينك اللي انت عايز تقرا عنه المزيد من الموضوع. اختم بسؤال صغير. اروح النهارده
استفدت ايه؟ بخلاف اللي فهمنا عقيده ولما ببقى فاهم بعيش اكتر، واليوم هبقى خادم هاخد بالي من الافكار الغريبه اللي ممكن تدخل لاولادي وكل الكلام دوت. بس انا النهارده استفدت ايه في حياتي بقى؟ اختم معاكم بآية واحده فكروا فيها النهارده وحطوها محور لسلوكياتكم. ايه بتقول ايه؟ سيدنا العبرانيين بولس الرسول كان بيشرح بعض الموضوعات الايمانيه وقال ايه؟ قال فكيف ننجو نحن إن أهملنا خلاصا هذا المقدار قد ابتدأ الرب بالتكلم به ثم تثبت لنا من الذين سمعوا. يا جماعة سكة الخلاص اللي عمال أحكي معاكم فيها دي بآيات كتيرة في الكتاب المقدس ربنا أسسها. لو أنا بعدت عنها مش بس ربنا أسسها، ده أسسها سلمها للي بعده واللي بعده دي ثبتوها لنا وبدي عقيدة فضلت الكنيسة عايشاها يعني قرون. لو أنا النهارده أهملت الكلام ده كله أخلص إزاي؟ كيف ننجو؟ لو أنا النهارده عندي مشكلة في قصة الاعتراف، كيف ننجو؟ لو أنا ما بتناولش، كيف ننجو؟ لو أنا سلوكياتي مش على حسب إيماني بالمسيح، كيف ننجو؟ لو أنا النهارده مش فاهم قصة المعمودية، مجرد بس طقس عملهولي وأنا صغير، مش فاهم إن أنا عايش المفروض اسمي مش باسم، لا أحيا لا باسم، بل المسيح يحيا فيا، كيف ننجو؟ أنا النهارده في حياتي الشخصية كيف أنجو؟ أعملها إزاي؟ لو أنا النهارده مانيش ماشي على خطة الخلاص، طب السؤال اللي بعده يوم ما أبقى أنا خادم أو خادمة في الكنيسة كيف ينجو في تحتية؟ لو أنا أصلا مانيش عايش هذا الخلاص، هل هبقى أستاذ مدارس أحد شاطر وأعرف أوعظ وأتكلم؟ ولا هبتدي أعيش الكلام ده عشان في يوم من الأيام أنا هقود مخدومين ورايا هوصلهم إلى سكة الخلاص، وهتوصلها لهم مش بس بالتعليم، لا ده بالخطوة. بدي أعلمهم من صغرهم يبقى لهم خط اعتراف، ومن صغرهم أخدهم يتناولوا، ومن صغرهم أعلمهم إنه إحنا بنعمل الحاجة الفلانية عشان بنحب بابا يسوع، وعلشان أنا لازم أعمالي تبقى حلوة علشان أنا زي بابا يسوع، وعلشان بابا يسوع في الموقف الفلاني بيعمل اللي المفروض أنا أعمله دلوقتي. أنا النهارده سلوكياتي وحياتي هتبقى ماشية على طريق الخلاص ولا ماشيه في طريق ملوش علاقه بطريق الخلاص؟ كيف ننجو؟ سؤال بحطه قدامكم النهارده على اي نقطه من النقط اللي اتكلمنا فيها، لو انا بعيد عن هذه النقطه كيف ننجو؟ مش عايز اطول اكتر من كده، لله المجد الدائم ابدا.